السلام عليكم مرحبا بكم. كما قلنا comme d'habitude on répond aux questions de beaucoup de gens qui posent des questions sur leurs problèmes. واليوم je vais vous parler de l'aide juridictionnelle. بزاف الناس اللي بعثوا لي قالوا لي اسكو l'aide juridictionnelle هذا مليح، رانا درنا دي دوموند وراهم رجعوا لنا دي فورمولير on a tout préparé le dossier, on a envoyé le dossier le tribunal de l'instance de Paris, donc on attend la réponse. En principe c'est bon, c'est réglé. راهم رايحين يعطيونا دي زافوكا، المشكل يتنحى. دونك لافوكا هذاك هو اللي راح يحكم لافير ويتبعنا القضيه. شوفوا يا خوتي، راني درت لكم دي فيديو برانسيب تعرفوا شكون اللي راه يهضر الصح واللي راه يهضر الكذب. دونك انا ما نقولكمش تبعوني وخذوا رايي، ولكن نقول لكم كلامي خذوه بعين الاعتبار، وزيدوا شاوروا واحد اخرين وشوفوا لو بلو لوجيك. اذا كان شفتوا المصداقيه في كلامي امنوني، واذا كان شفتوا المصداقيه ما كاينش المصداقيه في كلامي ما تامنونيش. المهم ما عندي حتى فايده فيكم، ماني كوميرسون، ما عندي تجاره اللي تقدروا نقول لكم اروحوا جيبوا الدوسي انا نتهلا فيه. انا ما نقولكمش، انا شوي فونكسيونير، ما باي هي لا باي تاعي هنا في ليون هي دونك ما تطلع ما تهبط. دونك حبيتوا تامنوني خذوا رايي، ما حبيتوش ربي يسهل عليكم. بصح ما تبكيوش ومن بعد تقول لك وداروا لنا باسكو لا فوت تاعكم. انا راني نوضح لكم وانتم مازال حاكمين في الخير. دونك بور لي جيريديكسيونيل انا واش نقول لكم، هادو الناس اللي راهم يكتبوا لكم باه تجيبوا زعما سوا ديزون باه يعطيوكم دي افوكا دون الكادر دو ناد، ما كاينش منها. لي جيريديكسيونيل سا نا جامي اكزيستي بور لي الجيريان كي ريزيدو ان الجيري. بوركوا نقول دوك نعطيكم ونفهم لكم لا بروسيدور. دونك نتا كي تروح شي اون بيرسون يقول لك انا شوي سبيسياليزي دون الدومين دي دروا دي الجيريان، جو في فوز اكري جو في فو فير سو دوسي سولا اي سولا. لا بروميير دي شوز بارمي لي لاتر اللي يكتبها لك، وقلت لكم تبعوا هذاك لا فيديو اللي قلت لكم كيف يتم النصب عليكم. دونك نعطي لكم لا تكنيك. دونك واش كي تروحوا عند اي سبيسياليست، جو في با دير ان اكريفان بور با توشي ا تو لي زيكريفان باسكو كوميم كاين دي زيكريفان ما شاء الله، مي ريان نومبيش لا بريبار 80% يخدموا بنفس الطريقه. دونك واش تروحوا الحاجه الاولى اللي يديرها لك يدير لك اون دوموند ديد جيريديكسيونيل كيما هذه سور سامبل بابي. فوالا بون انا جبت نوتر موديل، مي لو بلوز امبورطون سي لوبجي يدير لكم اون دوموند كيما هذه سوا ديزون، ويدير لك دوموند ديد جيريديكسيونيل. دونك انت كي تشوفها هكذا ديجا يخبطك بواحد 100 ولا 200 الف ولا 300 سافوار سولون ليكريفان سولون لا بيرسون كي برون شارج سو دوسي. دونك ان بون مومون يرجعوا لك اون سويت. واش لا سويت اللي يرجعوا لك لا دوزيام فوا يرجعوا لك هذا الموديل، يرجعوا لك فورمولير كيما هذا دوموند دي جيريديكسيونيل وتعمروا. انت كي تشوف اللي يرجعوا لك فورمولير، هذا هو الاشكال في الجزائر، اللي يشوف فورمولير يقول لك سي بون مادام عطاو لي فورمولير جوفر لو دروا. نو مسيو، اني نقولها ونعاودها، نو مسيو نوتر فوا، نو مسيو اون تروازيام فوا. هذا سي سامبل فورمولير. اون الجيري باه دوموندي ان باسبور سي باراي، لازم تروح للدائره يعطي لك فورمولير باه تعمرو. ou pour demander la carte d'identité aussi. Pour demander, هنا في فرنسا chaque demande يعطيوك un formulaire, mais qui veut dire pas بلي عندك le droit. وفيت erreur. تعمر الفورمولير هذا ويزيد لك اون لتر دو موتيفاسيون معاه. الفورمولير يحسبها لك بواحد 2000 دينار، اي لا لتر دو موتيفاسيون يزيد فيها واحد 2000 دينار. دونك هاهم ليك 600000 200000 لا بروميير فوا كي دار لك لا دوموند، لا دوزيام 200000 تاع فورمولير، 200000 تاع لا لتر دو موتيفاسيون سوا ديزون. تسنى بون مومون يعطيوك ان روفي، سي لوجيك يعطيوك ان روفي. دونك نقول لكم علاه يعطيوكم لي روفي. مازال حتى واحد نعتو لي واحد في الجزائر اللي دار دوموند دي جوريديكسيونيل بور اوبتونير الناسيوناليتي وعطاوله. واحد نستعرف بكم ان سو، وراني نقول الهضره هذه باسكو راني واعي وراني خدمت الدواسه هذو وراني نتبع ونعرف كلش، ماشي باه نزوخ ولكن الخبره تاعي راهي تهضر وانتم احكموا اذا كان شفتوني نهضر على صح ولا راني غلط. كي يعطيوك الفورمولير هذا تعمرو تبعثها لهم، تسنى بون مومون 3 موا 4 موا 5 موا توب يخبطوك افيك ان اوتر روفي، يقول لك روجتي فوتر دوموند نا با ايتي اكسبتي. تروح عند هذا لا بيرسون اللي راه يتبع لك في الاخر يقول لك او سي با نورمال، او نورمالمون ستاندروا ستنا اون فا فير ان ريكور. تم يخبطك بواحد اون كونتيستاسيون دان روفي ديت جيريديكسيونيل. وانا عطيت لك منها باسكو تقدر تلقى الفورمولير ما كان لا. انا المهم نفهم لكم، يدير لك كونتيستاسيون بيان يدير لك روكور سي باراي. وتستنى ثاني تزيد تسنى 3 موا صافي، تسنى 3 موا زيد يعطيوك ان روسي، زيد يقول لك نزيد لك ان اوتر روكور، يزيد ينسيستي.
Donc imagine, la première fois, une lettre de motivation pour 2000 dinars. La troisième fois, le formulaire m'a une autre lettre d'explicatif يحسبهم لك pour 4000 دينار صافي 6000 دينار. كي يزيد لك ان ريكور راهم 8000 دينار، كي يزيد لك ان دوزيام ريكور راهم 10000 دينار، وراك ضيعت اونتر 6 موا و 8 موا جوسكا 12 موا في القضيه هذه تاع لي جيريديكسيونيل. انا نقول لكم يا ناس لي جيريديكسيونيل يتمد، بصح ماشي الانسان اللي عمره ما جا لفرنسا، ولا انسان خدام في الجزائر ما عندوش لا ريزيدونس هنا، ولا انسان يعني كيما لو كا تاع لي زونسيان كومباتون ولادهم واللي عندهم لي بابي كي بروف كو عندهم ناسيوناليتي فرونسيز، كاع لي زالجيريان اللي فهمت لهم كيما لا فيديو تاع كيفيه الحصول على الجنسيه بالنسبه للجزائريين. ما تديوش لي جوريديكسيونيل، سي با بوسيبل. بوركوا جو في ووز اكسبليكي، مي نفهمها لكم بالعاميه بكل بساطه. نهضروا سيستم الجيريان كيما رانا عايشين في الجزائر. كي تكون عندك قضيه مع واحد في العداله اوتوماتيكمون تروح للشرع، وحنا نقولوا عندنا يعني نضحك باسكو هذه هي العاميه اللي تهضر عندنا في بلادنا. يقول لك نخرج له كارتا سي افيك سو سيستم، نخرج له كارتا. كي تخرج له كارتا كيما نقولوا، دونك vous êtes obligé de prendre un avocat، لازم تحكم ان افوكا. كي تحكم ان افوكا وتاكي السيد هذا ولا اي اداره، تقدر يكون اداره، تقدر يكون رب العمل، تقدر تكون لاسيورونس، لا كازمونس اذا كان كلاو لك حقك، ولا يقدر يكون سا ديبون ليتابليسمون كو فوزالي اتر معاه اون جوستيس. دونك الا ربحت هذاك ليتابليسمون اوتوماتيكمون يعطيو لك لي دروا تاعك والتعويض تاعك ويعطيو لك كلشي. مي دونك كا خسرت القضيه معاه، خسرت القضيه، vous n'avez pas gagné cause. Donc واش يديروا لك؟ يديروا لك ان بروسي فور بوسيبل، يديروا لك اون اموند ابيي، سي لوجيك. حنا نقولوا بروسي في البلاد، دونك يقدروا يديروا لك بروسي كما يقولوا، ولا يديروا لك اون اموند، ويزيد يقدروا يحكموا عليك بالتعويض المصلحه هذه اللي كنت طاكي فيها اون جوستيس. دونك انت مادام ماكش هنا في فرنسا، ما عندكش اوكين روتريت او بيان اوكان سالير، وراك عايش على ليترونجي ولا الجيري، قول لي كيفاه يعطيك لي جوريديكسيونيل اونكا خسرت القضيه؟ كيف منين راك رايح ترومبورسي؟ وين يحكمك انت؟ سي با بوسيبل، ما يقدرش يحكمك باسكو علاه ما كاينش، ما عندك حتى حاجه هنا في فرنسا. لشكون راهم يمدوا لي جوريديكسيونيل؟ يمدوها باغ اكزومبل لي روتريتي فام اللي عندهم دي ريفيرسيون في الجيري ولا الجيري، اللي كان راجلها يخدم هنا في فرنسا ا سيرتان مومون توفى، وعطاو لها اون ريفيرسيون، ما استقنعتش بهذيك لا ريفيرسيون، تخرج لهم الكارتا لو سيرفيس دو روتريت تاع فرنسا، قال لنا تقول لهم قال لنا لا روتريت دو ريفيرسيون هذه اللي مديتوها لي مانيش مقتنعه بها، وراني درت ان ريكور، عطاو لي الرفض، قالوا لي هذه هي، انا جي ديسيدي دي زاتاكي اون جوستيس. هذه الحاله يقدروا يعطيو لها لي جوريديكسيونيل. بوركوا اونكا خسرت القضيه عندها روتريت دو ريفيرسيون، وكاين من يجبدوا لها باه تخلص لي دروا تاع ليتابليسمون، باسكو ليتابليسمون يفا دوموندي لي دوماج انتيري. دونك لازم يلقاو باللي كاين حاجه من يقدروا ينحيو لي دوماج انتيري اونكا خسرت القضيه. اما اذا ما عندك، اذا كان ما عندك حتى والو هنا في فرنسا، ما عندك لا طرافاي، ما عندك لا ريزيدونس، ما عندك اون باي، ما عندك ان سالير، ما عندك، اونكا خسرت القضيه، يفون ريكوبيري لي دوماج انتيري منين؟ دونك سي با بوسيبل يعطيوك لي جوريديكسيونيل يمدوه لواحد اللي راه ريزيدي هنا، ولا واحد راه عايش في الجزائر تما وعنده ان ليا مع فرنسا، سوا اون روتريت ولا اون ريفيرسيون ولا ان بيان اللي يثبت بلي اونكا وخسر، يبوف بروسيدي باه ينحيو لي زاموند اللي كاينه اون اموند، ولا ينحيو لي دوماج انتيري ليتابليسمون اللي راه اون جوستيس معاه. اما هادو الدوموند ناسيوناليتي والدوموند ناسيوناليتي هادو لا كارت ريزيدونس والاخر في اطار كيما قلت لكم سي با بوسيبل يمدوا لكم. دونك منا والفوق كي تسمعوا لا فيديو هذه ما لازمش تضلوا تبعوا في هذاك تاع الخيط تاع لي جوريديكسيونيل بور تو الموند. سي دي كا اني فهمت لكم كيفاه سا سير ريان تخسروا في دراهمكم وتضلوا تكتبوا تضيعوا في الوقت. لو بلوز امبورطون سو كي مو في تري تري مال سي راكم تضربوا عام وانتم تسناو في لي جوريديكسيونيل بور ريان. دونك منا والفوق راني ولهتكم تولهوا ويعطيكم الصحة، ومازال راني نطلب منكم تشاركوا في القناة، وشكرا على المشاهدة وتبارك الله فيكم، ونتمنى اني افدتكم ولو بالقليل، ويعطيكم الصحة والسلامة خوتي.